السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا أدرى فيزيك. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نقوم بتصحيح الامتحان المحلي الموحد لدورة يناير 2017. هذا الامتحان هذا فهو خاص بالثانوية الإعدادية الزمخشري المتواجدة في طنجة. كإشارة فقط أن هذا الامتحان ربما تلقاو أنه ديجا متصحح في اليوتيوب، هذا بسبب أن بعض الإخوان كيقوموا بأخذ هذه الامتحانات دون ذكر المصدر ديالها. هذا الامتحان اللي درنا في الإعدادية ديالنا. إذا بالنسبة لهذا الامتحان إذا عندنا التمرين الأول. إذا في التمرين الأول دونك الاسترداد على الاسمية ديال النقاط. السؤال الأول يقول إملاء الفراغ بما يناسب. إذا الجملة الأولى عندنا الصدى طبقة مسامية فراغ للهواء وقابلة للتفتيت مما يجعل الحديد باستمرار. إذا كما شفنا في الدرس ديال أكسدة الحديد قلنا بأن الصدى طبقة مسامية منفذة للهواء، يعني كتسمح بنفاذ الهواء. إذا هنا عندنا منفذة للهواء. إذا وقابلة للتفتيت مما يجعل الحديد باستمرار. أن هذا الصدى هذا شنو كيدير الحديد؟ فهو يؤدي بالحديد إلى التآكل. إذا مما يجعل الحديد يتآكل باستمرار. صحيح. الجملة الثانية. الجملة الثانية عندنا للكشف عن الكاتيونات نستعمل محلول ولكشف عن الأنيونات نستعمل محلول. الكاتيونات إذا ذكرتوا معايا في الدرس قلنا هما الأيونات الموجبة والأنيونات هما الأيونات السالبة. إذا ملي كنبغيو نكشفوا على الأيونات الموجبة نستعمل محلول الصودا أو هيدروكسيد الصوديوم، بحال اختصارا حنا كنكتبوا الصودا. ولكشف عن الأنيونات نستعمل محلول اللي شفنا في الدرس اللي هو نترات الفضة. إذا نستعمل محلول نترات الفضة. ثم الجملة الثالثة عندنا يفوق عدد أيونات الهيدروكسيد OH ناقص في المحاليل. إذا كما شفنا في الدرس أن بالنسبة للمحاليل الحمضية أن العدد ديال أيونات الهيدروجين فيها كيكون أكثر من عدد ديال أيونات الهيدروكسيد. إذا يفوق عدد أيونات الهيدروجين اللي الرمز ديالهم H زائد، يفوق عدد ايونات الهيدروجين H زائد عدد ايونات الهيدروكسيد OH ناقص في المحاليل. اذا المحاليل اللي كيكون فيها H بلس اكثر هما المحاليل الحمضيه. اذا في المحاليل الحمضيه. المحاليل القاعديه العكس. المحاليل القاعديه انه يفوق في عدد ايونات الهيدروكسيد OH ناقص عدد ايونات الهيدروجين H زائد. اذا هذا في السؤال الاول. نمروا السؤال الثاني. إذا السؤال الثاني يقول أجب بصحيح أو خطأ. إذا عندنا الجملة الأولى سيانو الهيدروجين HCN غاز سام ينتج عن احتراق البولي أميد. إذا هذه الجملة هذه فهي جملة صحيحة. إذا كما شفنا في الدرس أن سيانو الهيدروجين فهو ينتج عن احتراق البولي أميد. إذا صحيح. إذا جملة صحيحة. الجملة الثانية الفلزات موصلة جيدة للكهرباء وعازلة للحرارة. موصلة جيدة للكهرباء صحيح، ولكن واش هي عازلة للكهرباء؟ لا، أنها موصلة كذلك للحرارة، وبالتالي هذه الجملة فهي جملة خاطئة. إذا خطأ. الجملة الثالثة ينتج تفاعل حمض الكلوريدريك مع الزنك رصيب أبيض هلامي. واش ملي كيتفاعل حمض الكلوريدريك مع الزنك كيعطينا رصيب أبيض هلامي؟ لا، خطأ. وقتاش كنحصلوا على رصيب أبيض هلامي؟ كنحصلوا على رصيب أبيض هلامي ملي كنزيدوا محلول الصودا لواحد المحلول معين فيه أيونات الزنك. إذا هذه الجملة فهي جملة خاطئة. الجملة الثالثة الكاتيون عبارة عن ذرة اكتسبت إلكترونا أو أكثر. إذا الكاتيون إلا ذكرتوا معايا قلنا هو الأيون الموجب. إذا الذرة ملي كتكون عندها إشارة موجبة عفوا الأيون ملي كيكون موجب في هذه الحالة كنقولوا بأن الذرة فهي فقدت ماشي اكتسبت. إذا الكاتيون عبارة عن ذرة اكتسبت إلكترونا أو أكثر. إذا الجملة فهي خاطئة. علاش خاطئة؟ لأن الذرة ملي كتكتسب إلكترونا أو أكثر كتسمى أنيون، يعني أيون سالب كتسمى أنيون. إذا الجملة الثالثة عفوا السؤال الثالث يقول ضع علامة أمام الإجابة الصحيحة. إذا عندنا تتكون المواد العضوية أساسا من ذرات. إذا كما شفتوا معايا في الدرس قلنا بأن المواد العضوية فهي تتكون أساسا من ذرات الكربون والهيدروجين. إذا الاقتراح الأول الكربون والهيدروجين، الاقتراح الثاني الكربون والهيليوم، ثم الكلور والهيدروجين. إذا الجواب الصحيح هو الكربون والهيدروجين. ثم الجملة الثانية عندنا يتميز فلز الحديد ب. إذا فلز الحديد باش كنعرفوه؟ واش عنده لون أحمر أجوري أو لا نجد به إلى المغناطيس أو لا يطفو فوق الماء المالح. إذا اللي عنده لون أحمر أجوري اللي شفنا في الدرس هو النحاس. ثم اللي قلنا بأنه ينجذب إلى المغناطيس هو الحديد، وبالتالي الاقتراح الصحيح هو ينجذب إلى المغناطيس. يطفو فوق الماء المالح هذا الرئيس اللي كنستعملوه بالنسبة للمواد البلاستيكية. إذا الحديد فهو يتميز بانجذابه إلى المغناطيس. إذا مروا السؤال الموالي.
إذا السؤال الرابع أنه يقول يتكون أيون الكبريتات من ذرة واحدة كبريت اللي الرمز ديالها اس وأربع ذرات أكسجين الرمز ديالها أو مرتبطة ويحمل شحنتين ابتدائيتين سالبتين. نعطي عدد إلكترونات ذرات الكبريت هو 16 وعدد إلكترونات ذرات الأكسجين هو 8. السؤال الأول يقول اعطي تعريف الأيون. إذا كما شفنا في الدرس الأيون فهو عبارة عن ذرة أو مجموعة من الذرات فقدت أو اكتسبت إلكترونا أو أكثر. إذا الأيون فهو عبارة عن ذرة أو مجموعة من الذرات فقدت أو اكتسبت إلكترونا أو أكثر. إذا هذا تعريف ديال الأيون. إذا الأيون فهو عبارة عن ذرة أو مجموعة من الذرات فقدت أو اكتسبت إلكترونا أو أكثر. إذا السؤال الثاني يقول اعطي صيغة هذا الأيون بمعنى الرمز ديال هذا الأيون. هذا أيون الكبريتات. أيون الكبريتات كنرجعوا للمعطيات كنبداو بأول ذرة كيعطيوها لكم يتكون من ذرة واحدة كبريت اللي الرمز ديالها اس. إذا كنجي كنكتب اس كنبدا باول الرمز واربع ذرات اكسجين او اكسجين باش كنرمزوا ليه او. اذا كنجي كنكتب او شحال العدد ديالهم 4. اذا تحت من او كنكتبوا 4. اذا اس او 4 ويحمل شحنتين ابتدائيتين سالبتين جوج ديال الشحن بمعنى اثنان. هاد الشحن كيفاش دايرين سالبتين يعني ناقص. اذا الرمز ديال هذا الايون هو اس او 4 2 ناقص اس او 4 2 ناقص. هنا تحت من اس ما درنا التراقم علاش لان ذره واحده ديال الكبريت. هنا اكسجين درنا 4 حيت عندنا 4 ديال الذرات ديال الاكسجين ثم عنده جوج ديال الشحن السالبه يعني جوج ناقص. اذا اس او 4 2 ناقص. السؤال الثالث يقول ما نوع هذا الايون واش كاتيون او لا انيون. اذا الى شفتوا معايا هنا الاشاره اللي عنده شنو هي سالبه وبالتالي قلنا بان الايون السالب هو انيون. اذا نوعه فهو انيون. ثم غادي نزيدو نحددوا واش احادي الذره ولا متعدي الذرات. باش يكون احادي الذره خص تكون فيه ذره واحده. هنا الا شفتوا هذا الايون هذا فيه ذره واحده ديال الكبريت واربعه ديال الاكسجين يعني المجموع ديال الذرات فهو 5 وبالتالي في هذه الحاله نقول بانه انيون متعدد الذرات. متعدد الذرات يعني يتكون من مجموعه من الذرات من اكثر من ذره واحده. ثم السؤال الموالي يقول احسب عدد الكترونات هذا الايون. يعني بغينا نحسبوا المجموع ديال الالكترونات ديال هذا الايون كامل. اذا بحيث انه بغينا نحسبوا المجموع ديال الالكترونات ديال هذا الايون كامل اذا غنرمزوا ليه مثلا بي اكس يعني مجهول كيساوي. اذا كنجي كنفتح القوس كنبدا بالكبريت تحت من كبريت اس واش عندنا شي رقم؟ لا ما عندنا حتى رقم. معناتها عندنا واحد يعني ذره واحده ديال الكبريت. اذا كنكتب واحد في ماذا؟ واحد في عدد الكترونات ذره الكبريت. اذا عدد الكترونات او العدد الذري هو اللي كنرمزوا ليه بالحرف زد ديال ماذا؟ ديال اس ديال ذره الكبريت. اذا هو واحد في زد اس زائد هذا الايون شنو فيه كذلك؟ فيه كذلك 4 ذرات ديال الاكسجين. اذا تحت من الاكسجين عندنا 4. اذا كنجي كنكتب 4 في ماذا؟ في العدد الذري ديال الاكسجين اللي هو زد او. اذا 4 في زد او. ثم هذا الايون كامل الى شفتوا في الاعلى شنو عنده؟ عنده جوج ناقص. شنو معناتها؟ انه اكتسب شحال؟ اكتسب جوج ديال الالكترونات. اكتسب جوج ديال الالكترونات بمعنى تزادوا ليه ضافوا ليه جوج ديال الالكترونات. اذا زائد 2 كون كانت مثلا عندي هنا 3 زائد على سبيل المثال زائد كتعني بانه فقد يعني غنقصوا 3 ولكن بحيث انه عندي هنا ناقص بمعنى انه اكتسب ضافوا ليه جوج. اذا كنجي كنقلب على اكس. اذا اكس تساوي اذا غنعوضوا كل حاجه بالقيمه ديالها. اذا 1 في زد اس العدد الذري ديال الكبريت اس هو مكتوب عندكم هنا هو 16. اذا 1 في 16 زائد 4 في العدد الذري ديال الاكسجين هو 8 4 في 8 زائد 2. اذا كيساوي اذا 1 في 16 هي 16 زائد 4 في 8 هي 32 ثم زائد 2. اذا الخارج كامل غادي نلقاو بان اذا عندنا هنا 40 48 50. اذا غنلقاو بان المجموع ديال الالكترونات ديال هذا الايون هذا فهو 50 الكترون. اذا هذه هي الطريقه دائما اللي كنديروا. اذا كنجمعوا الكترونات ديال الذرات كلهم اللي كيتكونوا منهم وما تنساوش تضيفوا العدد ديال الالكترونات المكتسبه او المفقوده. الا كانت ناقص معناتها اكتسب يعني غيتزادوا ليه. الا كانت زائد معناته فقد يعني غنديروا ناقص. اذا نمروا السؤال الموالي. السؤال 5 يقول ضع علامه اكس في الخانه المناسبه.
يعني غادي نحددوا اذا عندنا هنا مجموعه من الاشياء غنحددوا واش هي جسم او ماده. اذا باش كنفرقوا بين الجسم والماده قلنا بان الجسم كتكون عنده واحد الوظيفه معينه، بمعنى كيتستعمل واحد الغرض معين. الماده لا. فمثلا الا خدينا هنا الالومنيوم ما عندوش شي وظيفه، يعني ما يمكنش نستعملوه في هذه الحاله، في الحاله الخام ديالو، اذا وبالتالي فهو ماده. الكتاب عنده وظيفه، اذا فهو جسم. متعدد الستيرين، اذا واحد النوع ديال البلاستيك، اذا فهو ماده. نافذه، اذا جسم لان عندها وظيفه. الزجاج ماده. ثم خاتم فضه فهو جسم. كون كنا كسبنا غير فضه بوحدها غادي تكون ماده، ولكن خاتم فضه يعني واحد الجسم عنده واحد الهدف او واحد الوظيفه معينه. اذا هذه هي الطريقه اللي كنفرقوا بها بين الجسم والماده. الجسم له وظيفه، الماده لا، يعني ما يمكنش نستعملوها في ديك الحاله البدئيه ديالها. اذا غنمروا التمرين الموالي. اذا التمرين الثاني تطبيق عليه 8 ديال النقاط. السؤال الاول يقول يعطي الجدول التالي قيم بي اش لمحاليل ماء مائيه مختلفه. اذا الخانه الاولى عندنا المحلول، الخانه الثانيه قيمه بي اش، ثم الخانه الثالثه صنف المحلول. اذا السؤال الاول يقول دائما صنف المحاليل السابقه داخل الجدول. التصنيف بمعنى نحددوا واش حمضيه او قاعديه او محايده. اذا غنبداو بالمحاليل الحمضيه. المحاليل الحمضيه كما شفنا في الدرس هما اللي عندهم القيمه ديال بي اش اقل من 7. اذا هي شفتوا معايا هنا في الجدول اللي عنده اقل من 7، اذا عندي اس 2 1.2، اذا هذا فهو حمضي. اس 3 كذلك 4.3 اقل من 7، اذا فهو كذلك حمضي. اس 4 2.9 اقل من 7، وبالتالي فهو كذلك حمضي. ثم اللي كيبقى لينا هنا بالنسبه للمحاليل المحايده قلنا القيمه ديال بي اش عندها كتكون كتساوي 7، وبالتالي ما عنديش شي محلول هنا عندنا كيساوي 7. المحاليل القاعديه قلنا هي اللي عندها بي اش اكبر من 7، اذا 13.3 اكبر من 7، وبالتالي هذا المحلول فهو قاعدي، اذا الصنف ديالو فهو قاعدي. جيد. السؤال الثاني رتب المحاليل الحمضيه حسب تناقص الحمضيه. تناقص الحمضيه غنمشيو من الاكثر حمضيه للاقل حمضيه. الاكثر حمضيه هو اللي كتكون عنده اصغر قيمه بي اش. اصغر قيمه بي اش في الجدول هنا هي 1.2 ديال اس 2، وبالتالي ملي غنرتبوا تناقص يعني غنبداو من الاكثر حمضيه. اذا غنبداو من المحلول اس 2، اذا المحلول اس 2، ثم شكون اللي غيتبعوا 1.2 شكون اللي غيجيها هي 2.9، اذا ثم اس 4، ثم 2.9 شكون اللي غيتبعها 4.3 اللي هي اس 3. اذا حنا غنرتبوا غير المحاليل الحمضيه 13.3 اللي هو محلول اس 1 ما غاديش نشيروا ليه، علاش؟ لانه قاعدي، حنا مطلوب منا نرتبوا غير المحاليل الحمضيه. اذا تناقص الحمضيه من اكثر حمضيه لاقل حمضيه. اكثر حمضيه هو اس 2، اذا ثم اس 4 ثم اس 3. هنا في هذا السؤال ما مطلوبش منا نعلوا الجواب، حتى الا طلب منا نعلوا الجواب اذا غنكتبوا لنا في المحاليل الحمضيه كلما تزداد قيمه بي اش تتناقص حمضيه المحلول، ولكن حنا هنا في السؤال ما مطلوبش منا. السؤال الثالث يقول اقترح طريقه للنقص من خطورات المحلول اس 1. اذا عندنا هذا المحلول اس 1 فهو قاعدي مركز، بغينا نقصوا من الخطوره ديالو. اذا كما شفنا في الدرس النقص من خطورات المحاليل نستعمل عمليه التخفيف. اذا عمليه التخفيف عن طريق ماذا؟ شنو غنديروا هذا اس 1؟ غنشدوا هذا اس 1 وغنضيفوه على الماء الخالص. اذا طريقه لنقص من خطورات المحلول اس 1، اذا لنقص من خطورات المحلول اس 1 اذا نقوم بعمليه التخفيف. اذا عمليه التخفيف، إذا نقوم بعملية التخفيف، وذلك يعني عن طريق ماذا؟ إذا وذلك بإضافة المحلول S1، وذلك بإضافة المحلول S1 إلى الماء الخالص، جيد. اذا ردوا بالكم هنا دائما بالنسبه لعمليه التخفيف دائما كنضيفوا المحلول على الماء وليس العكس، تفاديا الاخطار الناجمه عن هذه العمليه. اذا نمر للسؤال الموالي. اذا السؤال الموالي عند تفاعل الحديد اف او مع ثنائي الاكسجين و2 ينتج اكسيد صيغته اف او 2 3. اذا السؤال الاول يقول اعطي اسم الاكسيد دي الصيغه اف او 2 3. اذا هذا اف او 2 3 كما شفنا في الدرس قلنا يسمى باكسيد الحديد الثالث. اذا اكسيد الحديد الثالث، أكسيد الحديد الثالث. السؤال الثاني ما اسم هذا التفاعل الكيميائي؟ إذا شنو كنسميو التفاعل بين الحديد وثنائي الأكسجين؟ إذا كما شفنا في الدرس قلنا هذا التفاعل يسمى أكسدة الحديد. أكسدة الحديد. إذا ما تخلطوش بين اف او 2 3 اللي هو أكسيد الحديد الثالث وبين اسم التفاعل اللي هو أكسدة الحديد. إذا السؤال الثالث عبر عن هذا التفاعل بمعادله كيميائيه متوازنه. اذا شكون اللي كيتفاعل اف او مع او 2 باش كيعطينا اف او 2 3. اذا الحديد اف او كيتفاعل اف او مع ماذا؟ مع ثنائي الاكسجين مع او 2. اذا سام شنو كينتج لنا؟ كينتج لنا اكسيد الحديد الثالث اللي هو اف او 2 او
3. ثم باش نوازنوا المعادله بكل بساطه اذا كنديروا 4 ثم هنا 3 ثم هنا 2. اذا المعادله فهي متوازنه. السؤال الرابع يقول فسر لماذا يتم صبغه الابواب المصنوعه من الحديد خصوصا في المدن الساحليه. اذا علاش كنصبغوا الابواب؟ اذا كما شفنا في الدرس ان هذا الحديد هذا فهو يتعرض للاكسده اللي هي الصدى، وهذا الصدى هذا فهو قلنا عباره عن طبقه مساميه مفيده للهواء، وبالتالي انها كتسمح بدخول او بدخول الهواء الى داخل الحديد، وبالتالي يؤدي به الى التاكل. اذا كنصبغوا الحديد علاش؟ لحمايته من الصدى او من التاكل. اذا هنا لحمايه، اذا الجواب لحمايه الحديد من الصدى. إذا لحماية الحديد من الصدى. علاش؟ لأنه عندما يتعرض للهواء، للهواء الرطب، يعني الهواء الرطب يعني بوجود الهواء اللي فيه ثاني أكسجين وبخار الماء. إذا للهواء الرطب تتكون عليه طبقة الصدى، وهي منفذة للهواء، يعني كتسمح بدخول الهواء إلى داخل الحديد وهي منفذة للهواء. إذن وبالتالي تؤدي بالحديد إلى التآكل. وبالتالي تؤدي بالحديد إلى التآكل. جيد. إذا هذا الجواب على السؤال. إذا يستعمل الحديد، يتم صبغة الأبواب الحديدية علاش؟ لحمايته من الصدى، لأنه عندما يتعرض للهواء الرطب تتكون عليه طبقة الصدى وهي منفذة للهواء، وبالتالي تؤدي به إلى التآكل. إذا السؤال الموالي يقول نصب كمية من محلول حمض الكلوريدريك في أنبوب يحتوي على مسحوق الحديد، فنلاحظ تصاعد غاز وتكون المحلول إكس. إذا خدينا حمض الكلوريدريك كبينا فوق في أنبوب اختبار اللي فيه مسحوق الحديد، ملي كبينا في مسحوق في هذا الأنبوب هذا لاحظنا تصاعد واحد الغاز وتكون لنا واحد المحلول إكس اللي هو مجهول. إذا السؤال الأول يقول اعطي اسم الغاز الناتج وكيف يتم الكشف عنه. إذا الغاز الناتج عن تفاعل حمض الكلوريدريك مع الفلزات دائما هو ثنائي الهيدروجين. اللي الصيغه ديالو H2. اذا كيف يتم الكشف عن هذا الغاز؟ اذا كما شفنا في الدرس انه كنقربوا على الثقب مشتعل ونلاحظ انه ونسمع حدوث الفرقعه. اذا يتم الكشف عنه بتقريب على الثقب مشتعل وحدوث الفرقعه. اذا يتم الكشف عنه بتقريب عود ثقاب مشتعل، يعني لقيب عود ثقاب مشتعل من فوهة الأنبوب وحدوث الفرقعة. وهذا حدوث الفرقعة هو الذي يدل على أن هذا الغاز هو ثنائي الهيدروجين. إذا وحدوث الفرقعة. إذا ثنائي الهيدروجين H2 يتم الكشف عنه بتقريب عود ثقاب مشتعل من فوهة الأنبوب وحدوث الفرقعة. إذا مروا السؤال الموالي. إذا السؤال الموالي عندنا لكشف عن الأيونات المتواجدة في المحلول إكس. بغينا نتعرفوا على هذا المحلول إكس شنو هو. نأخذ عينة من هذا المحلول ونضيف إليها قطرات من محلول نترة الفضة فيتكون راسب أبيض يسد تحت تأثير الضوء. إذا بغينا نتعرفوا على الأيونات المتواجدة في هذا المحلول. شنو درنا؟ زدنا ليه قطرات من محلول نترة الفضة. ملي زدنا نترة الفضة عطاني راسب أبيض يسد تحت تأثير الضوء. إذا السؤال يقول اعطي اسم وصيغة الراسب المتكون. إذا هذا الراسب الأبيض كيتسمى كلولور الفضة. إذا كلولور الفضة. كلولور فضة. الصيغه ديالو هي AgCl. كلور فضة AgCl. السؤال الثالث اعطي اسم وصيغه الايون الذي تم كشفه عنه. ملي زدنا نترة الفضة عطاني راسب ابيض يسد تحت تاثير الضوء. هذا الراسب الابيض يدل على وجود ايونات الكلولور. كيدل على وجود ايونات الكلولور اللي الصيغه ديالهم Cl ناقص. ايونات الكلولور Cl ناقص. ثم السؤال الرابع يقول اكتب معادله هذا الترسب. اذا المعادله ديال الترسب اللي كيتفاعل لنا اج زائد مع من؟ مع السائل ناقص، والجسم الناتج عنه هو اج ثم سائل ثم السهم ديال الترسب. اذا العينه الثانيه نضيف الى عينه اخرى من محلول اكس قطرات من محلول الصودا فنلاحظ تكون راسب اخضر. خدينا واحد العينه اخرى زدنا لها محلول الصودا وعطاني راسب اخضر. اذا السؤال يقول اعطي اسم وصيغه الراسب المتكون. اذا هذا الراسب الاخضر كما شفنا في الدرس قلنا يسمى هيدروكسيد الحديد الثاني.
هيدروكسيد الحديد الثاني. الصيغه ديالو هي اف او ثم بين قوسين او اش 2. السؤال السادس يقول اعطي اسم وصيغه الايون الذي تم الكشف عنه. اذا ملي عطانا رصيد اخضر، هذا الرصيد الاخضر فهو يدل على وجود ايونات الحديد الثاني، يدل على وجود ايونات الحديد الثاني اللي الصيغه ديالهم هي اف او 2 زائد. ثم السؤال السابع يقول اكتب معادله هذا الترسب. اذا المعادله ديال الترسب شكون اللي كيتفاعل؟ كتفاعل لنا اف او جوج زائد ايونات الحديد الثاني مع من؟ مع او اش ناقص. اذا زائد او اش ناقص شنو كتعطيني؟ كتعطيني هيدروكسيد الحديد الثالث اللي هو اف او اش 2. اذا اف او اش 2 ثم السهم ديال الترسب. اذا هنا عندي جوج زائد كنجي كذلك هنا كندير 2. اذا هذه هي معادله ديال الترسب. ثم السؤال الثامن استنتج اسم وصيغه المحلول اكس. اذا دائما ملي كيجيكم هذا السؤال هذا باش كتعرفوا الصيغه واسم ديال المحلول، اول حاجه كتفتح القوس. ملي كتفتح القوس كتبدا بالايونات الموجبه المتواجده في هذا المحلول. الايونات الموجبه شنو هما؟ هما اف او جوج زائد. اذا كنكتب اف او جوج زائد زائد الايونات السالبه شنو هما؟ هما ايونات الكلور السائل ناقص. ثم كنسد القوس. اذا كنشوف المحلول واش متعادل كهربائيا، عندي هنا جوج زائد، هنا عندي ناقص وحده. اذا شنو غادي ندير؟ كنجي كذلك كندير 2. ثم كنقرا اسم ديال المحلول. السائل هو الكلور، اف او هو الحديد. اذا اسم ديال المحلول هو محلول كلور الحديد الثاني، محلول كلورور الحديد الثاني. ثم اخر سؤال اللي هو السؤال 9، اكتب معادله حاصله لتفاعل حمض الكلوريدريك مع الحديد. اذا المعادله حاصله هي المعادله اللي فيها الايونات كاملين. اذا كيتفاعل الحديد اف او مع من؟ مع حمض الكلوريدريك اللي الصيغه ديالو اش زائد زائد سائل ناقص. اذا السهم شنو كينتج عليه؟ كينتج عليه ثنائي الهيدروجين اللي هو اش 2 زائد هذا المحلول هذا اللي هو كلور الحديد الثاني زائد اف او جوج زائد سائل ناقص. ملي كنكتب هذه المعادله اذا عندي جوج زائد هنا عندي ناقص وحده، اذا كنكتب كذلك هنا 2، بحيث انني درت هنا 2 على السائل ناقص كنجي كذلك هنا قبل من اش زائد كندير كذلك 2 باش تكون المعادله متوازنه. اذا المعادله هي اف او زائد جوج اش زائد سائل ناقص كتعطينا اش 2 زائد اف او جوج زائد جوج سائل ناقص. اذا هذه هي معادله حاصله لتفاعل حمض الكلوريدريك مع الحديد. اذا من التمرين الثالث. اذا التمرين الثالث يقول خلال حصة الأشغال التطبيقية لمادة الفيزياء قام يونس بغمر كرة نصفها العلوي من النحاس ونصفها السفلي من الزنك في إناء يحتوي على محلول حمض الكلوريدريك، فلاحظ تآكل النصف السفلي مع تصاعد غاز كما توضح الوثيقة جانبه، فتساءل عن سبب تآكل النصف السفلي من الكرة فقط. إذا يونس خدا واحد الكرة النصف السفلي ديالها النصف العلوي ديالها من النحاس، النصف العلوي صحيح، هذا النصف الأعلى مكون من النحاس والنصف السفلي مكون من الزنك، النصف الاسفل من الزنك. اذا دارها في واحد الانبوب اختبار اللي فيه حمض الكلوريدريك. ملي دارها في هذا الانبوب ديال حمض الكلوريدريك لاحظ تاكل النصف السفلي فقط، ان ذاك النصف ديال الزنك تاكل، بينما النصف العلوي ديال النحاس ما وقع عليه حتى تغيير. اذا السؤال يقول فسر يونس سبب تاكل النصف السفلي من الكره. اذا باش نعطيو التفسير هنا، هذا الانبوب هذا شنو فيه؟ حمض الكلوريدريك، وحنا كما شفنا في الدرس ان حمض الكلوريدريك فهو يتفاعل مع الالومنيوم والزنك والحديد بينما لا يتفاعل مع النحاس. اذا السبب ديال تاكل النصف السفلي من الكره هو بسبب تفاعل الزنك مع حمض الكلوريدريك، والنصف الاعلى اللي فيه اللي كتكون من النحاس فقط ما وقع عليه والو. علاش؟ لان حمض الكلوريدريك فهو لا يؤثر على النحاس. اذا وبالتالي الجواب ديال هذا السؤال غيكون ان السبب الذي ادى الى تاكل النصف السفلي من الكره هو تفاعل فلز الزنك مع محلول حمض الكلوريدريك، مما يؤدي الى تصاعد غاز ثنائي الهيدروجين واختفاء فلز الزنك. اذا فالنحاس هنا ما وقع عليه حتى حاجه، هو اللي غادي نشوفه في السؤال الثاني. إذا السؤال الثاني، لماذا لم يحدث نفس الشيء للنصف العلوي من الكرة؟ إذا النصف العلوي من الكرة قلنا يتكون من النحاس، وكما شفنا في الدرس بأن حمض الكلوريدريك فهو لا يؤثر على النحاس. إذا لم يحدث نفس الشيء للنصف العلوي من الكرة لأنها من النحاس وهو لا يتفاعل مع المحاليل الحمضية. إذا كما شفنا في الدرس أن المحاليل الحمضية فهي لا تتفاعل مع النحاس. إذا نمر السؤال الثالث. إذا عندنا إذا علمت أن المحلول الناتج عن هذا التفاعل، بمعنى ملي تأكل النصف السفلي ديال الكرة نتج عليه واحد المحلول يحتوي على أيونات الزنك اللي الصيغة ديالهم زد ان جوج زائد. السؤال يقول اقترح طريقه تجريبيه للكشف عن ايونات الزنك زد ان جوج زائد في المحلول مع ذكر النتيجه المحصله عليها. الا خدينا هذا الزنك زد ان جوج زائد، هذه الايونات هذه فهي ايون موجب، وكما شفنا في الدرس باش نكشفوا على الايونات الموجبه كنضيفوا محلول هيدروكسيد الصوديوم او اللي هو محلول الصودا. وبالنسبه للزنك ملي كيكون في واحد المحلول معين ملي كنزيدوا ليه محلول الصودا فهو كيعطيني رصيد ابيض هلامي. اذا وبالتالي الجواب على هذا السؤال لكشف على الايونات الزنك زد ان
جزء زايد نضيف قطرة من محلول الصودا الى المحلول الناتج ونلاحظ تكون رصيد ابيض هلامي. اذا ايونات ديال الزنك ملي كتكون في واحد المحلول معين ملي كنزيدوا ليه محلول الصودا فهي كتعطينا دائما رصيد ابيض هلامي. ثم اخر سؤال يقول قدم ليونس احتياطين وقائيا اثناء استعمال المحاليل المركزه. اذا هنا غادي نعطيو ليونس جوج ديال الاحتياطات اللي خصهم يتخذوا عند استعمال هذه المحاليل المركزه. اذا حنا في الدرس ديال المحاليل الحمضيه والمحاليل القاعديه شفنا مجموعه من الاحتياطات اللي كتبتوا فيهم فهما كيتعتبروا صحاح. الاحتياط الاول اللي كنصحكم به دائما هو ارتداء ملابس الحمايه، يعني خصو يرتدي القفازات مثلا باش يتفادى تماس ديال هذا المحلول مع اليدين ديالو، كذلك البدله باش يتفادى ان هذا المحلول هذا ما يطيحش على الملابس ديالو، كذلك الكمامه او كذلك عدم باش ما يستنشقش الابخره اللي غتنتج على هذا الغاز. ثم الاحتياط الثاني اما تجنب اي تماس مباشر للمحلول مع الجلد او العينين او الفم، او عدم المحاليل المجهوله، او كذلك عدم استنشاق او شم هاد المحاليل هادو. اذا الاحتياط الاول ارتداء ملابس الحمايه اللي هي نظارات، قفازات، ثم بدله، ثم الكمامه. ثم الاحتياط الثاني هو تجنب اي تماس مباشر لمحلول مع الجلد او العينين او الفم. اذا حنا هنا قصصنا على جوج ديال الاحتياطات، انتم احتياطات اللي كتبتوا فهما كيتعتبروا صحاح. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من التصحيح ديال هذا الامتحان هذا. هذا الامتحان كاشاره مره اخرى هو امتحان ديال السنه الماضيه ديال دوره يناير 2017. غنخلي لكم الرابط ديال هذا الامتحان في اسفل ديال هذا الفيديو مع التصحيح ديالو كامل بصيغه PDF. اذا الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. دمتم في امان الله وحفظه.